ايه؟ دايره حمايه كارت غساله وايت بوينت او اي غساله بيحصل مشاكل فيها بسبب السخان. الدايره كالاتي: طرفين من الباور الرئيسي على الريلي، على الرئيسي الكومن، مع خارج النقطه الاوبن. النقطه الاوبن خارجها على السخان. ماشي. الطرفين اللي جايين من الكارت للسخان بيخشوا على طرفين الكويل بتاع الريلي. بكده احنا ضمننا ان اي باور يخش للكارته يخرج الامبير بتاعه عن طريق كويل الريلي مش عن طريق السخان، فبالتالي مفيش سحب امبير. سحب الامبير بيبقى من الكهرباء الرئيسيه عن طريق الكونتاكت بتاع الريلي. الوصف التفصيلي كالاتي: طرفين كهرباء رئيسي داخلين على كونتاكت الكومن بتاع الريلي، ارضي وكهرباء، خارج من الاوبن رايحين على السخان. الريلي بياخد اشارته من الكارت من طرفين اللي خارجين المفروض للسخان اللي احنا قصيناهم ودخلناهم على الكويل بتاع الريلي. يبقى اذا اي سحب امبير من الرئيسي مش من الكارته، فبالتالي الكارته مفيش امبير عليها، يعني مش هتضرب. لو حصل شورت في السخان الريلي هو اللي هيضرب الكونتاكت بتاعه، لكن الملف سليم. ماشي. اذا مفيش مشاكل هتحصل في الكارته. نفس دوائر الحمايه ان شاء الله اللي جايه بعد كده هتبقى على نفس القصه دي، دوائر حمايه عن طريق ريليهات خارجيه. ماشي. الدايره دي بتتحط في الغسالات الاكتر في الوايت بوينت والغسالات ال 14 بروجرام اللي على تايمر اللي مفيش فيها ترموستات حراره، او ال 18 والاكوا وغيره وغيره اللي انا عايز احمي مفاتيح الباور بتاعتها. دايره سهله وبسيطه، كل مكوناتها وفكرتها ريلي بالقعده 220، ثمنهم ما يتعداش 50 جنيه. دايره تاني ريلي، الطرفين اللي جايين من الكارت هم اللي بيغذوا الكويل بتاع الريلي. طرفين السخان واخدين كهرباء عن طريق كونتاكت بتاع الريلي المفتوح من الرئيسي، من الدخل الرئيسي للجهاز. وشكرا. تحيات مركز أورو.